السلام على الجميع. اليوم غنوجد معكم وصفه ديال الكريصات بلديين واعرين. انا كندير 3 كيسان ديال الماء مقياس كاس العنبه، الماء دافي وشوية ديال الملحة، معلقه كبيرة ديال الخميره، معلقه ديال سنيده. هنايا كنضيف ياغورت، في بلاصة ياغورت كندير 3 معالق ديال النيدو اختياري. المهم كنخلط المكونات ديالي مزيان مزيان كما كتشوفوا. عاد كناخذ 3 كيسان بقياس كاس العنبه وكنضيفهم لهاد الخليط هذا، وكنحاول نغربلهم مزيان وكنخلط الخليط ديالي حتى ما كيبقاوش عندي الحبيبات ديال العجين. صافي، من بعد ما كنخلطو مزيان مزيان، هنايا كناخذو وكنغطيه بالسلوفان وكنحطو جانبا حتى كيخمر لينا. وكناخذ واحد الجبانيه كندير فيها، كنعزل فيها الصفار البيض على بياض البيض. هنايا غنستعمل بياض البيض في العجين، والصفار البيض غنستعملو لدهن هاد الكريصات هادو. صافي، من بعد ما كيخمر ليا العجين ديالي كناخذو كنديغازيه بال fouet ديالنا دائما. صافي، وكندير ليه اضافات. هنا زدت واحد الكيس ديال زهره البرتقال زوين بزاف مع هاد الكريصات. بياض البيض كندير النافع مع حبات حلاوة، معلقه جنجلان وربع كاس ديال زيت الزيتون. كنخلط المكونات ديالي مزيان مزيان. كنضيف الكاس الرابع او لا الكاس الخامس على حسب الخليط، ممكن تضيفي كاس الرابع او لا ممكن ديري تضيفي جوج كيسان على حسب الخليط. كنحطو جانبا يخمر لينا.